السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده يا ربي وفي احسن حال. وفي الفيديو ديال اليوم غادي نحضروا سينامون رولز اللي كتجي خفيفه هشيشه ولذيذه. المهم قبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا نمشيو ونشوفوا المقادير. وبالنسبه للمقادير عندنا 3 المعالق كبار ونص ديال السكر الخشن اولا سنيده ما يعادل 50 غرام، وعندنا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه اللي عامره مزيان ما يعادل 9 ديال الغرام، وربع كاس ديال الماء دافي، 2 بيضات اللي بدرجه حراره المطبخ، وعندنا 75 غرام ديال الزبده حتى هي بدرجه حراره المطبخ، وعندنا كاس الا ربع ديال اللبن ديال الكرتونه. من الاحسن ناخذ اي نوع غير ما ناخذوش هذاك ديال العبار حيت كيكون مجهد بزاف، ونقدروا نعوضوه حسب الحليب. وفي الاخير عندنا 550 غرام ديال الدقيق الابيض اولا الفورس. ودابا نمشيو ونشوفوا طريقه التحضير. وفي الاول غادي نحضر معجون الدقيق. هاد الطريقه كتعاوننا باش يجيو هاد الفطائر اولا هاد المعجنات هشاشين ومفشفشين وكيجيو رطبين. المهم خديت هنا كاس الا ربع ديال الماء، وزدت عليه 3 ديال المعالق كبار ديال الدقيق الابيض اولا الفورس ما يعادل 65 غرام. وفي اناء غادي ندير الماء وغادي نضيف عليه الدقيق وغادي نخلطهم مزيان مزيان حتى ما يبقاوش هذوك الحبيبات ديال الدقيق. ومن بعد غادي نديرهم يطيبوا فوق من البوطه اولا نديرهم في ميكرووند. المهم انا درتهم يطيبوا عادي غير بما قادت لينا هاد الخليط، وهو كيطيب وحنا كنخلطوا باش ما كيلصقش لينا في الاناء اللي غادي نستعملو. المهم طبيعه الحال في الاخر غادي نوريكم الشكل ديالو اولا القوام ديالو كيفاش غادي يكون. صافي دابا ملي مبقاوش هاد الحبيبات اللي قلت لكم دابا غادي نديروه يطيب. وفي الاناء اللي غادي نستعملو غادي ندير الدقيق الابيض، ما استعملتش الكميه كامله، المهم خديت هنا تقريبا نصف الكميه. وغادي نضيف ليها دابا السكر الخشن اولا سنيده، وغادي نضيف معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه وغادي نخلطهم غير هكا شويه. ودابا غادي نضيف الزبده اللي ذوبنا من قبل 75 غرام. ودابا من بعد غادي نضيف المكونات اللي بقاو لينا كاملين في مره. غادي نضيف 2 ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ، وغادي نضيف هذاك المعجون ديال الدقيق كيجينا على هذا الشكل، كيكون على هذا القوام، حتى هو غادي نضيفه دابا. وغادي نضيف الماء اللي كيكون حتى هو دافي شويه، وغادي نضيف اللبن. بالنسبه للبن تقدروا تستعملوه اولا تعوضوه بالحليب، المهم اللي يعجبكم غير ما تستعملوش هذاك اللبن ديال العبار. ودابا غادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مزيان، غادي نعجنوهم مزيان. بالنسبه الى بغيتوا ديروا اضافه ديال الفاني تقدروا، حتى هي كتجي النكهه ديالها زوينه. ما الا خليتوهم غير هكا حتى هكا كيجيو زوينين. ما كيجيش الجهد ديال البيض اولا ديال اللبن، غير اللبن ما تستعملوش هذاك ديال العبار هو اللي كيكون مجهد. مي هذا ديال الكرتونه كيكون زوين، كيجي زوين وكيجيو الفطائر زوينين بلا اضافه ديال الفاني. وغادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مزيان. ومن بعد هذاك الدقيق اللي خلينا الا شفناها العجينه مرخيه بزاف غادي نبقاو نزيدو شويه بشويه. المهم غادي نحيد دابا الملعقه الخشبيه باش نخلطوا هاد المكونات كاملين مزيان. وهنا كنشوف بلي العجينه باقا خفيفه، باقي خاصها الدقيق. غادي نزيد هذيك الكميه كامله اللي خليت كلها في مره. المهم بالنسبه للدقيق تقدروا تستعملوا هذه الكميه، ولكن من الاحسن تستعملوا شويه بشويه حيت كيبقى على حساب نوعيه الدقيق. وكنعجنوا العجين مزيان حتى كيتجانسوا لينا هذوك المكونات كاملين، وفي الاخر كيكون القوام ديالها على هذا الشكل. ومن بعد كندهنوا الاناء بشويه ديال الزيت النباتيه وكنوضعوا العجين وحتى هي كندهنوها شويه وكنخليوها تختمر. مده الاختمار كنخليوها ساعه، المهم حتى كيتضاعف الحجم ديالها. غادي نغطيها هكا بفيلم اليمونتير اولا بلاستيك غذائي، ومن بعد غادي نغطيها بمنديل ونخليها ترتاح. وبالنسبه للحشوه عندنا معلقه كبيره ديال القرفه، كاس ديال السكر البني،
المهم كان على هاد الشكل حبيبات لي غلاض ما تحنتو غير باش من يجمعوا سينامون رولز يتجمع لينا ويتسد ما يبقاوش يتحلوا حيت حبيبات كبار هكا ما غاديش يعاونونا. وخديت معلقه كبيره ديال الكاكاو المر اللي كيجي المذاق ديالو متواتي مع القرفه وكيعطيهم واحد البنه اللي زوينه. وغادي ناخذ اناء وغادي نخلط فيه هاد المكونات كاملين. بالنسبه للسكر البني ماشي ضروري تستعملوا السكر البني، تقدروا تعوضوه غير بالسكر الخشن اللي عادي اولا سنيده اللي عاديه اللي كنستعملوا ديما. غادي نضيفوا هذيك المعلقه ديال القرفه وغادي نضيفوا المعلقه ديال الكاكاو وغادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مزيان مع بعضياتهم حتى يتجانسوا لينا. وهنا من بعد ساعه ديال الاختمار كتكون العجينه اختمرت لينا. وغادي نرشوا دابا سطح العمل بالدقيق الابيض اولا الفورس باش غادي نسرحوا العجين. نحاولوا نسرحوه على شكل مربع. المهم غادي نحاول هكا ومن بعد غادي نستعملوا المدلك وما نخليوش العجين غليظ بزاف وما نرقوش بزاف. المهم كنستمر بنفس الطريقه حتى كنسرحوا العجين كامل. ومن بعد ما كنسرحوا العجين كناخذوا 2 معالق كبار ديال الزبده وكندوبوهم، ما نخليهمش يذوبوا بزاف. المهم غير شويه غير باش يجيونا ساهلين ندهنوا بهم العجين. واخا يبقاو طريفات شويه كبار ماشي مشكل، المهم غير باش ندهنوا العجين. وكيف كتشوفوا كندهنوا هكا كنحاولوا ندهنوا الجناب كاملين وندهنوا العجين مزيان مزيان بالزبده باش من نديروا هذيك الحشوه تلصق لينا وما تحيدش. ودابا غادي ناخذ هذيك الحشوه وحتى هي غادي نرشها فوق من العجين كله، ما غادي نخلي حتى شي بلاصه. المهم غادي نرشو كامل كامل. ودابا كنبقاو نلويو في العجين، كنبقاو هكا كنبداو غير شويه بشويه وكنبقاو غاديين جناب حتى هما. المهم كنبقاو غاديين غير على هذا الشكل بشويه بيدينا. وفي الاول غادي نحيدو هاد الجناب اللي ما مقادينش ومن بعد غادي نبقاو غادي نقطعهم غير بخيط باش يجيو الدواره ديالهم مقاده وما يتخسروش لينا الجناب ديالهم. غادي نشرطهم هكا بموس وفي نفس الوقت كناخذ العبار بصباع ديالي. خديت انا العبار ديال 3 ديال الصباع باش كيجيو مقادين وكيجيو مني كيطيبوا لينا وهذا مني كيطيبوا لينا كيجيو في طول واحد وكيجي الوجه ديالهم اولا السطح ديال السينامون رولز كيجي مقاد ما كيجيش شي طالع وشي نازل. من الاحسن ناخذوا العبار يا اما بمسطره اولا بيدينا اولا معلقه، المهم باش ما بغينا غير يكون العبار مقاد. يا اما ناخذوا العبار ديال 3 ديال الصباع اولا غير 2. المهم وكنشرط هكا بموس حتى كنكمل ومن بعد غادي نقطعهم بخيط. غادي نستمر بنفس الطريقه والجزء الاخراني حتى هو غادي نحيدو. من طبيعه الحال ما غاديش نلوحوهم ولكن حتى هما غادي يطيبوا. وكيف كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم مني كنقطعهم كيجيو على هذا الشكل، كيجيو في المنظر ديالهم زوينين في الديكور وحتى في المذاق. ومني كنقطعهم كنديرهم في لاطه اللي غادي ندخل الفران اللي درت لها من قبل بابي كويسون اولا تقدروا تدهنوها غير بالزبده، ولكن من الاحسن ديروا بابي كويسون حيت فيهم سكر بزاف وغادي يذوب من التحت. باش نتجنبوا يلصقوا لينا من الاحسن ديروا بابي كويسون. المهم هذا هو الشكل ديالهم بعد ما حطيتهم في المول اللي غادي ندخل الفران. كيف كتلاحظوا حطيتهم متباعدين حيت غادي نخليهم مازال يخمروا ساعه ومن بعد غادي يضاعف الحجم ديالهم. دابا غادي نغطيهم فيلم اليمونتير اولا بلاستيك غذائي وغادي نغطيهم عاوتاني بمنديل
ونخليهم يختمروا مده ديال ساعه حتى يتضاعف الحجم ديالهم. وهذا هو الشكل ديالهم من بعد ما اختمروا. غادي نشعلوا الفران من قبل على درجه ديال الحراره 180 الفوق والتحت. بين ما سخن الفران غادي نطفيو الفوق وغادي نخليو غير لتحت. بين ما طابوا من التحت وشدوا في راسهم عاد غادي نشعلوا الفوق. بالنسبه للمده ديال الطياب ما كياخذوش بزاف ديال الوقت، غير 20 دقيقه. والوجه ديالهم ما غاديش ندهنوهم، غادي نخليهم غير هكا وهما من بعد غادي يتحمروا. ودابا غادي نحضروا الصوص اللي غادي ندهنوا بها الوجه ديال سينامون رولز. عندي هنا الحليب، كاس الا ربع ديال سكر كلاصي، الجبن كريمي 2 معالق كبار. تقدروا تستعملوا اي نوع بغيتو، اللي كيكون في العلب اولا اللي كيكون على شكل مربع اولا مثلث، المهم اللي متواجد. ومعلقه كبيره ديال الفاني. وغادي نخلطوا هاد المكونات كاملين. غادي ناخذوا سكر كلاصي، غادي نضيفوا ليه الفاني، وغادي نضيفوا 2 معالق كبار ديال الجبن الكريمي، وغادي نضيفوا الحليب باش غادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مزيان. المهم غادي نخلطوهم مزيان حتى ما يبقاوش لينا هادوك الطريفات ديال الجبن. وهذا هو الشكل النهائي ديال سينامون رولز. كيجيو على هذا الشكل زوينين في المنظر وفي المذاق ديالهم. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم وتخليو لي رايكم في كومونتير. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تدعموني بلايك كومونتير وبارطاج، وكنقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله.